Nous avons vécu une expérience agréable dans la mise en œuvre de Gamma. Nous avons réussi à transposer notre workflow dans Gamma. Même nous avons réussi à l'améliorer grâce à l'ensemble des contrôles, des paramétrages. Dans l'état actuel des choses, nous avons un système d'information avec lequel nous pouvons opérer d'une manière prospérée et fiable. Madame Belhsaïn Houda, agent de développement à l'association Atil Microcrédit. Premièrement, كناخذوا لي بيس للكليون نسكانيوهم في السكان. كنسالوا الكليون على لاكارت ناسيونال داكشي اللي كاين كنعمروه. لي كيسيون اخرى كناخذوها منه معلومات. من بعد عندنا واحد لاكاز هنا اونغيستري كنكليكيو فيها باش كتونغيسترا لي دوني. ابري كنمشيو للكيستيونير يكون فيه كنهضروا فيه على لا كومبوزيسيون فاميليي. ابري كنتيليشارجيو لي بيس. ابري كنافيشيو فيش كليون ديالو كنخرجوها كنامبريميوها بوغ سيني باش يسنيها. كتكون بهذيك بدات المرحله د لانسكريبسيون باغ سيستيم وبلا سينياتور د الكليان كنكونوا انهينا عمليه السيستيم وانتقلنا للمرحله اخرى اللي هي التيران. ومرحبا بكم عندنا في اجونس اتيل تيتوان. Pour le système Gamma, on a gagné beaucoup de temps pour visiter les clients, encore suivre les projets et l'activité de nos bénéficiaires. Tout simplement, le système Gamma nous permet de faire beaucoup de choses. Avec l'arrivée du système Gamma, le comité de crédit qui se faisait autrefois avec les déplacements des agents de crédit et vers le siège كان ضروري اننا نسدوا لي زونتين. دابا مع لو سيستيم غاما ما بقيناش كنسدوا لي زونتين، ما بقاوش لي زاجون كيديبلاصاو مع بلي دوكيمون معاهم اللي كانوا يقدروا يضيعوا مثلا في الطريق ولا شي حاجه بحال هادشي. ودابا ولا الكوميتي دو كريدي كدوز غير sur le système, c'est-à-dire à distance. يعني les agents qui بقاو في لي زونتين ديالهم. les documents se forment de pièces jointes اللي كنقدروا نكونسلتيوهم وبالتالي كنقدروا مثلا نديروا لا ديسيزيون ديالنا باز ديال هذاك لي دوكيمون اللي كاينين. Grâce à Gamma, on a pu gagner beaucoup de choses, de temps, de frais, etc. شفنا لي دوموند دو فون لي كيجيو يعني من عند لي زاجون. انا تنستقبل ديك لي دوموند تنشوف فيش سانتاز اللي تدوز بالكوميتي دو كريدي، يعني تدوز من لاجون تيسردها للكوميتي لوكال، من بعد تدوز لا دايريكسيون. من بعد تنشوفها وتنفيريفي لي دوسيي اللي هما تاكورداو، وكنشوف كنخرج الرابور دو كوميتي يدار باش تنشوف لي كليون اللي هما تاكورداو وكنبريباري لي شيك و لي ميز ا ديسبوزيسيون. اون فوا كنبريباري لي شيك و لي ميز ا ديسبوزيسيون تيتسناو مع لي سينياتور وتنسكانيهم وتنجوانيهم باش تيدوز بخي. السيستم غاما سهل علينا الخدمه بزاف. قبل كان عندي مشكل في لي بياس كونطابل، ما كانوش كيوصلوا لي اجور، كان كيوقع روطار فيهم مثلا لي زاجون اللي هما بعادين سورتو اللي في الشاوان وفي ودلاو، يعني كاين واحد يعني الوقت باش يوصلوا، يعني واحد 2 جور 3 جور عاد كنقدروا نتوصلوا بلي بياس. دابا لا، دابا اي اوبيراسيون كدوز سوا رومبورسمون سوا ديبلوكاج، يعني لي بياس كيكونوا اجور تقدر فيريفيهم، تقدر تشوفهم، تقدر تعرف شنو هما لي كليون اللي بقاو روطار في لو جور دو رومبورسمون. في اعتقادي أن هذا السيستم ماشي أهل الجمعية أنها تنفتح على المحيط ديالها الجغرافي وعلى التوسع ديالها من أجل استقطاب أكبر عدد ممكن من الزبناء ومن أجل منح أكبر عدد من القروض للساكنة اللي هي في أشد الحاجة إلى هذه القروض
واللي كتحمل المشاريع المدرة للدخل، وبالخصوص الشباب ونساء العالم القروي.